أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا أحد يا واحد يا موجود يا وجواد يا باسط يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا حي يا قيوم يا كريم يا وهاب يا ذا الطول يا غني يا مغني يا ذو الجلال والإكرام يا حنان يا منان نفحني يا رحمن يا رحيم يا بادئ السماوات والأرض تستفتحوا فقد جاءكم الفتح إنا فتحنا من قبل نفحات خير تغنيني بها عمن سواك إن لك فتحا مبينا نصرا من الله وفتحا قريبا يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد اكفني اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا ودود سواك واحفظني بما حفظت به الذكر وانصرني بحلالك عن حرامك وأعنني بفضلك عمن بما نصرت به الرسول إنك على كل شيء قدير.